استرجل علينا وفي سنة 2006 بدل الرب واستمع اكون او لا اكون، طبقها ومشى عليها في التاريخ الاقدمون. اعرف مقامكم انت تكون، احنا الجلادين نكون، لو تكون انت الريح احنا العاصفة التي يسبق قدومها السكون. خصوم محيط القلعة حكمناها من سنين، وانت جزء من قوة هيبتنا في شد انت في جمعة، شوف عيون اعدائي دمعة، واولهم الكلب المتهيئ صاحب الرقم 7. اسلوبي 100، ركعاتي اداريها بفن الهندسة الصوتية. تدور على المشاكل والشهرة، طيب صف مع اعدائي طابور، بس هيبو تراني لبش وعيبك انت وقروبك لو بتوقف قدامنا في الدسات ما لكم نفس، واسأل من قبلك من راسهم مني انفقش. والله هملة يحط مقامه من مقام قروبي ودوبا من البيضة فقص، ارجع كرر النص وعيد في اخر جملة، اتفل في فتحة طيزك واشحت فوقك مديرك النملة. الخلعان اللي عتر على غفلة، ابصم له بالغباء والسخافة والتهور، من سنين جالس يغني وما صار في اي تطور، الظاهر اني بتهور وازود الدماء، والله ولسه ما عرفوني هذول البؤساء. تبا وعلى المنافقين اللي يمدحك في وجهك ويحلف ويقول انه ذراعك اليمين. من دخلت هذا المجال وانا متخذ قاعدة ان الكبير لازم يعطف ويحن على الصغارية، لكن اذا الصغارية ما احترموني ما بينفعهم الندم ولا بيلقوا من تهورهم وطشهم معايا انا فائدة. من قال انك احسن مني والله انهم جهال، اذا كنت انت جنرال فانا في الرف فرعون، والفروق اللي بيني وبينك هي كالتالي، ما اجحد تعب وتعليم الناس اللي لهم فضل علي، على عكسك يلي على استاذكم تجحدون. هل جزاء الاحسان عندكم النكران يا حسافة، والله انك كنت مغفل الشيطان، في كرامتك يشحطون وبما قطعك يكسرون، نمع كل هذا بكلمة من البغل ومن اعوانه فيك يودون ويجيبون. لف وطالع حولك بتعرف ان هذا هو الوضع الحالي، لحالي انا مرمطكم وبكيفي اقدر اولع واطفيكم محنتكم. قرينا شوف من بيتحداني القحبة شرية وسكينة، قلبه امتلى بالطغينة، وبعد تفكير العميق النتيجة انه يخرج من قروب اللي عدمنا سمعتهم واختفوا عن انظار الساحة هذه قرون، يحاولوا يتطورون قوة كلماتي واسلوبي قواعدهم يحطون، ولا الثاني قلد شخصية الشمعة النطافية، واسلوب كلماته منسوخ مالو مع اللي يقول هذا المقرود الممسوخ. والنعم فصلك العراقي لكن والتراب في وجهك الظاهر يبي يرجع اسطورة، وش رايك بالكسرة؟ كسرة عبادي الملك. مسحنا قوة ربكم وقلنا عساها عبرة لعلكم تعون، إن كثر اللعب في الهندسة وقلب الألحان يبين ستايل الكلمات قديم، دقتكم في تركيب الوزن يبغى لها ترميم. جيم تردف للسين اللي بسألكم إياه، هل تتوقع إنك تقدر على مكاوي يا مخنث أنت وياه؟ هول JMAKKAW ها اللي يتفاخر بفلوه أنا عندي دواه، يلا جيبوه اللي يقول مكاوي فلان اتعداه، والله وياكم خراه ترجفون. يوم طلبت انا التحدي على بالكم انكم مني تعدون، تحلمون نرفع تحية واصفق لكم من دسات انتم تتعلمون. انزل جرب وشوف ان ما خليتك توطي راسك مثل العروس اللي تخفقها بالليلة دخلتها، ما اكون من ظهر راجل اصبرنا ما انتم قوتها. واصل ونواصل. هدي هدي يا حلو لا تطلع من جو المود، مو قايلكم انا النار اللي في ساحة الرب تسود، الرابر مو بكثرة القاعدة الجماهيرية، مو هذا اللي تبغى توصل له يا صاحب الجنسية النيجيرية. ها اوه قبل ما انتهي جناح ربكم من كسر.